ايه ده؟ مين ابن حلال اللي سايب الميه دي؟ ده الجو حر والواحد نفسه في ميه. ايه ده؟ هو انا ازاي حصل فيا كده؟ السر ده شكله في الميه، اما اشرب تاني. ايه ده؟ ده الميه دي شكلها سحريه من اللي بتحول لكذا شخصيه لما اشرب تاني. ايه ده؟ ده انا كده ولا اللي اتفتح لي طاقة القادر؟ ده انا كده هعمل كل اللي انا عايزه. حبايبي اخيرا وقعتوا في ايدي، الحمد لله ربنا بعت من عنده، هنتجوز وهنبني البيت ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا غالي، في حاجه ولا ايه؟ ما تعرفش يا غالي اقرب بنك هنا فين؟ عشان عايز اروح اسحب منه فلوس. على يمينك وانت ماشي كده اهوت هتلاقي تالت بيت بعد منه البنك يا معلم. خلاص ماشي، تسلم يا معلم، مع السلامة. الواد ده سمعته شافني دلوقتي. طب انا دلوقتي اعمل ايه؟ لازم نخبي البتاع ده.